عليكم، باقي هاي الشباب، خلي تروح الدماء هاي الطاهرة، نرجع ان شاء الله ويرجع العراق ويرجع النصر ان شاء الله، ونزيل هاي الاحزاب الفاسدة. ما حد دمرنا غير هاي الاحزاب. باقي الوادم مهما يكون دماء ثليج بريد، باقي الوادم. فتسقط الاحزاب، فتسقط الاحزاب، فتسقط الاحزاب، فتسقط الاحزاب.